السلام عليكم الحباب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه؟ نتوما مزيانين؟ وليداتي وبنياتي وخوتي وخواتاتي كلشي لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله، نبغيوكم غير لاباس ان شاء الله بحول الله. اليوم ان شاء الله يا ربي جيت نعمل معكم الحريره. بالحق الكمية كبيره، انا هاد الطنجره هادي جبتها راها كبيرة تبارك الله، راه كترفد 6 ليترون. بالحق انا جبتها نطيب فيها غير الاقامه. عندي الحريره د واحد الجاره ديالنا، دعيو معاها ربي يكمل عليها بالخير ويسخر لها سيدي ربي ويجيب لها التيسير. عندها غدا ان شاء الله الحمام، بغينا نعملو لها الحريره ان شاء الله باش من يجيو يجبروها للفطور ان شاء الله يا ربي بحول الله. انا ماشي نعمل الاقامة بزايد تبارك الله وصافي على النبي. عندي البصل تبارك الله عليه كيلو د البصل، حيت الطنجره عندي كبيرة. دابا انا البصل ها نخويها معكم هنا، هادي نطيب فيها الاقامة كاملة. وديك الساعة من نجي حيت الحيمات ودوك العظيمات وداكشي ما يمكنش نمشي نطيبوهم غير في الطنجره عادية. وهنايا والحمص هو عندي كيطيب تبارك الله، كيلو الا ربع الحمص عملت لها. وعندي هنا القزبر والمعدنوس والكرافس، والكرافس زايد عندي هنا تبارك الله. انا ماشي نعمل هنايا الربيع ونخلي شي حاجة باش حتى التدويره ونعدلو هو والسمن، نخليهم هما الاخرانيين. هذا ماشي نخليه حتى التدويره ان شاء الله. تبارك الله عملت الخير بالله ديال الربيع والخير بالله ديال البصل ومطيشه. انا عملت 5 الكيلو د مطيشه كما جابتها لي يماها عدلتها 5 الكيلو د مطيشه. انا نوريكم، ها جبتها طيبتها بلا ما بلا والو. ها طيبتها وطحنتها وديك الساعة صفيتها باش ما تبقى لي فيها لا زريعه لا والو. ها طيبتها بقشورها بالزريعه ديالها بكلشي ديالها، ومن بعد عاد صفيتها. دابا هادي مش نخليها هي الاخريه. دابا نبداو حنا ان شاء الله يا ربي باش نعملو الصلاة على النبي ما شاء الله. تهرق الملح الحباب بسم الله، يبعد علينا الشيطان الله ينعلو. عندي هنا الملح على حسب الذوق، حيت باقي ماشي نعمل انا السمن حار، السمن مالح العفو. عندي هنا شوف، عندي هنا 2 المعالق ديال الابزار، حيت الحريره كتبغي الابزار. وشوفوا المعلقة قداش، راه المعلقة عندي كبيرة. هاد الابزار والسكينجبير قبيلتك عاد طحنهم لي بني. بسم الله. ها المعلقة سكينجبير بلاتي خايله. العوف معاكم غلطت في واحد الحاجة، ماشي غلط، جبتو وما غربلتوش هذا هاد السكينجبير اللي بزر غربلتو عملتو في الردومه، وهذا باقي. ها نعمل هنايا 2 المعالق كبارين عامرين بومبي سكينجبير، حيت راه عندي الطنجره كبيرة. غير دوك الزغيبات ديالو باش ما يبقاوليش وصافي. تنصلي عاد نعمرو ونعملو في الردومه. انا مين كنجيبو كنطحنو طري تبارك الله، راه كيغبق بهذيك. بالحق ما نسيت ما غربلتو، اللي بزر غربلتو والقرفه غربلتها وهو ما غربلتوش، نسيتو كان عندي منزل ونسيتو باين على الشيطان. المهم انا عملت 2 المعلقة، باقي لي هنا فيه، باقي لي فيه غنسالي ونغربلو باش نكمل به الاقامة، غير باش ما يجيش الفيديو طويل. عندي هنايا حسب معلقه كبيرة الاقامة د الحريره. عندي معلقه كبيرة د الخرقوم، نزيد واحد شوية. ها عندي معلقه كبيرة د القرفه. صلاة على النبي. صافي هادشي كامل انا ماشي معدلو. دابا انا نحرك الطنجره ديالي ونعملها مسكينه طيب. انا الحريره ما ماشيش نعملها الزيت، بارك عليها غير دوك العظام اللي فيها شوية ميدمين ومع السمن، بارك عليها بلا ما نعملها الزيت كتجي مزيته. هادشي اللي كاين الحبايب. وعندي هنا قلت لكم 5 الكيلو د مطيشه، وعندي قرعه كبيرة د الصلصه، انا نوريها لكم دابا. نعملها تعرق واحد شوية. نعملها تعرق واحد شوية وانا معكم ان شاء الله. دابا شوف انا هذه دابا العشية، انا ماشي نطيب الاقامة كاملة ان شاء الله بحول الله، والتدويره ماشي نخليها حتى للصباح. وكاع اللي كيشاهدني وكيتفرج فيا يدعي لي مع بنتي، هذه راها بحال بنتي شيماء، الله يكمل عليها بالخير، الله يكمل عليك شيماء بالخير، والله يجيب لك التيسير يا بنتي، والله يجعل ربي يعطي لماماك الصحيحة ديالها حتى تفرح بكم كاملين. يلا الحبايب ديالي، وتهلاو في راسكم، وكاع اللي كيتفرج فيا يدعي مع شيماء. يلا سلامه الحبايب، وحتى للصباح ان شاء الله. حيت دابا شوفوا انا عملتها تعرق واحد شوية وماشي نطيب هاد الاقامة كاملة، وفي الصباح ان شاء الله نعمل معكم التدويره. السلام عليكم الحباب ديالي، انا رجعت معكم على الصباح. كيف صبحتوا؟ مزيانين بخير على خير. ها الحريره ديالي وجدتها الحبايب ديالي، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هاد اللوحة عندنا د اللحم كنحركوا بها اللحم، دابا الطنجره كبيرة كنحرك بها الحريره. ها كيف جاتكم؟ ها انا دورتها دابا عاد عملت لها البيضات، عملت لها البيضات، عملت لها الشعرية، ودابا عاد ساليتها عملت لها شي حاجة د الربيع الاخري وبيضات والسمن باش كتبقى فيها الطيبة مزيونه. ايوا هي هذه الحبيب. دابا ماشي نجيب الطناجر صغارين باش نقسمها باش نديها للجاره ديالنا ان شاء الله يا ربي، نعيط للدراري يجيو يهزوها. ايوا هادشي اللي كاين الحبايب ديالي، ودعيو معانا والله يجيب لهاد البنيته التيسير، والبنيتات كاملين ماشي غير البنيته ديالنا، الله يسخر لها والله يجيب لها التيسير يا ربي الحبيب يا العزيز يا الكريم. دابا راهم علينا يخرجوا من الحمام، دابا خصني غير نوجد باش نمشي. يلا مع السلامة الحبايب، وتهلاو في راسكم، وهادشي اللي نطلب منكم غير دعيو معنا بالتيسير.